الدود في الماكلة ووسخ الفيران، وهدايا تقيا 10 مرات غير خرج من نهر السان. وهذه اللاعبة حبطت à genoux، راحت عند واحد قالت له اذا تزوج بيا تبهداي. واللاعبين والجمهور اللي جا من كاع بلدان العالم ما حبوش ياكلوا في فرنسا، وصلت حتى اللاعبين ما يرقدوش في les chambres تاعهم ويباتوا برا كيما حبيبنا. واذا رقدت في ال chambre عس روحك، البنك مخدوم بالكرتون وعس كاش فار يعضك. طبا الجزائريين اللي عايشين في فرنسا، على ما قلتلناش بلي فرنسا ماشي نظيفه؟ وفي باري وحدها كاين 7 ملايين فار وانتوما غير 2 ملايين نسامه، تخلو حتى البراني يقول لنا. من الاول كانت باينة حتخلص هكذا، من حفل الافتتاح اللي داروه تاع نساء دايرين اللحية وبنات صغار يشطحوا مع الشيوخه، وهذاك تاع العشاء الاخير اللي اهانوا فيه المسيحيين. التبهدله الكبيره، داو لهم مسابقة تاع السباحة داخل الزيغو، حبيبنا من اللي خرج 10 خطات وهو يتقيا. اللاعبين والمشجعين قال لك اسوأ بلد تقدر تعيش فيها هي فرنسا، اذا كليت في اي دقيقة قادر تتسمم، واذا رقدت قادر تعضك طبه. اذا عندك صاحبك maigri مضاري يجي يقلز عليك، ابعث له هذا الفيديو.